يا سلام. واخذها وطار فيها على قصره. بقصره قعدوا. هذا الاب لما سمع كلام الخالة مرت اب لك ضلت تقول له اصرف المصاري اصرف. لك مين هذا اللي عم يرمي لي سلاحه المصاري؟ معقول يكون واحد من قلب الحارة؟ معقول يكون عبود؟ لا لا، عبود واطي وما بيعمل خير. لكان مين؟ نوري، المدرسة عم تحترق. يا لطيف، بسم الله الرحمن الرحيم، دخيلك يا رب، يا رب تجيب العواقب سليمة. يا رب. يعني الواطي عبود ما بده يحل عنا؟ يا رجال بدي احكي شغله ولازم تسمعوني منيح. تفضل يا سيد ياسين احكي. عبود ما دخله بالشيء اللي عم يصير بحارتنا، لانه عبود بيحبني، عبود بيحبني ومستحيل يحرق المدرسة اللي كانت حلم حياتي. عبود ما دخل، عبود مو هو اللي حرق دكان ابو فهمي، ولا هو اللي حرق الفرن ودود الخل منه وفيه، واللي عم يعمل هاي العمايل واحد منا وفينا. لا تقطش تنحش عم ياسين على حب النبي. ها اذا مو عبود اللي عاملها مين بده يعملها لكان؟ يا عمي ابو احمد، يا جماعة الخير، ليش عبود لحتى يحرق المدرسة؟ شو مصلحته؟ فكروا فيها منيح، جاوبوني. اخرس وسد نيعك، حاجة تدافع عن عبود. زكور على نصها، اسكت. أنا ما عم دافع عنه يا زكور، صحيح عبود ابن خالتي، بس انتو بتعرفوني، أنا لما بحكي كلمة الحق بحكيها ولو على قطع رقبتي. عبود ما دخل بالشي اللي عم يصير بحارتنا، وأي واحد بيناتنا، أي واحد بيقدر يكتب هاي الورقة ويعلقها على الحيطان لحتى يلزق التهمة بعبود. شيخي يا مختار، شرفوا شرفوا يا عم يا ابو احمد، يا فارس، يا اهل حارتي، لك اسمعوا لي، لك عبود ما له علاقة، لك مشان الله يا زعيم، مشان الله اسمعني، عبود ما